سيد الاستغفار زي ما علمهن النبي صلى الله عليه وسلم احفظوا ورددوا كل يوم في أذكار الصباح والمساء يحفظك الله به من البلاء ويكتبك من أهل الجنة يقول النبي من قاله حين يصبح وهو موقن به فمات فهو من أهل الجنة ومن قاله حين يمسي وهو موقن به فمات فهو من أهل الجنة احفظ دعاء سيد الاستغفار اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.